السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عند AZ Maison في سلعة جديدة في variété كبيرة. عندنا اليوم سلعة كبيرة الله يبارك فيها، variété ما شاء الله والسومة الله يبارك. كملوا الفيديو للاخر ما حش تراطيو. راح نبداو بالسيراميك هذا ب les tasses tasses. دخلنا 3 موديل و chaque modèle فيه 3 deux couleurs، ال blanc وال noir. الموديل هذا راح نزرب شوية سامحوني باش يتبوبليا الفيديو facilement، ما يفوتش 8 دقائق حتى ل 10 دقائق. هذا الموديل الشباب بزاف الله يبارك. الموديل هذا البياض الناصع، ال doré تاعو شباب بزاف. هذا ما عندنا ما نقولوا فيه، السومه تاعو مليحة بزاف، 695 الف. ستة كبار بال sous-tasses تاعهم وستة صغار بال sous-tasses تاعهم، فيه ال noir وفيه ال blanc. ها هو راه ال noir تاعو روعه. هكذا تجي la boîte كل وحده وحدها، يتباعوا ستة كبار وستة صغار ب695 ألف. ها وراه ال noir، noir قوة الله يبارك، noir مع ال doré خرج top. هذا 695. نروحوا لل deuxième modèle. ها وراه ال deuxième modèle ثاني كيف كيف سيراميك قوة الله يبارك، ال noir تاعو بال doré خرج top الله يبارك. هذا الموديل فيه كيف كيف ستة كبار وستة صغار، فيه ال noir وفيه ال blanc تاعو. هاي الأناقة الله يبارك. الصورة تتحدث وحدها. هذا الموديل يدير 750 ألف، toujours يجو ستة كبار بال sous-tasses تاعهم وستة صغار بال sous-tasses تاعهم، فيها ال blanc وفيها ال noir. روحوا لل troisième modèle. troisième modèle الأناقة الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، روعة الله يبارك. هذا الموديل ما دارش بزاف خطر اللي فات، دخل واحد deux fois ولا ما زادش عاود دخل، mais الناس كامل جاو يحوسوا ب la photo في الحانوت، يحوسوا على الموديل هذا. الشباب الكلاسيك الروعة، الشباب بزاف. شو le fond تاعو كيف يجي، شو ال poignée تاعو كيفاش يجي مدرج، ال sous-tasses تاعو الله يبارك. هذا الموديل يدير 795 ألف، ستة كبار وستة صغار، فيه ال blanc وفيه ال noir. هكذا نكونو كملنا les tasses tasses. نروحو لحاجة واحدة أخرى. دخلونا les paniers à pain، هذو فيهم des modèles شابين بزاف الله يبارك. عندنا الموديل الصغير هذا ال moyen ماشي صغير، فيه quatre motifs. عندنا هذه المدورة شابة بزاف، عندنا هذا الموديل، عندنا هذا ال carré، عندنا هذه ال ovale، وعندنا هذا ال rectangle. هذا الموديل يدير 60,000. وعندنا الموديل اللي كبير عليه اللي يجي بال poignée، هامليك يجوا باليدين، هذا كبير كبيرة. وهذا المدور، هذا الموديل يدير 85,000. هكذا الصغير قلنا يدير 60,000 فيه quatre motifs، الكبير يدير 85,000 فيه deux motifs. نروحوا لحاجة واحدة أخرى. دخلتنا ال porte-cuillères هذه شابة بزاف، même سومتها روعة. عندك ال support تاعها يجيب سيراميك وستة les cuillères، mais روعة الله يبارك. هذا الموديل يدير 90,000 هكذا complet، ستة les cuillères مع support ديالهم. نروحوا لحاجة واحدة أخرى. كاين الروبو هذا، الروبو هذا الدبابة، ما نقولوش الروبو، نقولوه دبابة 4500 watts، la marque Silvercrest، fort بزاف الله يبارك، ما عندي ما نحكي عليه، روعة. même سومتو دخلت بزاف شابة، 595,000 سومتو هايلة. دخلتنا la soupière 100,000. دخلنا هادو les bocals، هادو les bocals هادو تاع 3 pièces هكذا من الكبيرة للصغيرة، هادو 110,000، 110,000 هكذا. دخلنا هذا الموديل الكبير عليه، يجي هذا كيجي رقيق، هذا يجي عريض، و même temps فيه 4 pièces. الموديل هذا 4 pièces ب180,000. les couscoussiers راح نمروا عليهم مرور الكرام parce que عاودوا دخلونا برك. هذا مكان. عندنا les panineuses، les panineuses هذو كاين الموديل لازم تركزوا شوية برك. كاين الموديل هذا، الموديل هذا اللي يحبس هنا ما يتفتحش complet، ويجي فيه يجي rechargeable، هاوليك وراه فيه les pièces تاعو، فيه les gaufres، فيه هذيك الحلويات. نشوفوا في la photo واش فيه كاع. هذو هما اللي فيه. هذا الموديل سمتو بزاف هايله، يدير 480 الف، 480. Par contre عندنا هذا الموديل اللي تفتح complet. هذا الموديل اللي تفتح complet يولي شوايه، هذا يولي شوايه، la dimension واحدة مع اللي شفتوها هذا وين، وفيها كيف كيف، فيها ال coffre وفيها هذه تاع الحلويات. هذا الموديل يدير 840 ألف، 840 كي تفتح complet اللي غالي عليه. هذا مكان الاخر يدير 480، سومه هايله. عندنا la valise، عاود دخلت la valise، 260 ألف. دخلنا هذه ال panineuse شابه بزاف في la moyenne، هذه ما كبيرة ما صغيره، تما تحت ال moyen شويه. عندنا الموديل هذا ال black هذا، وعندنا هذا الروج. هذا الموديل يدير 395 هكذا، 395، وال noir هذا يدير 380 ألف، 380. دخلونا les bras هذو، كاين هذا الموديل جديد 600 واط يدير 370، كاين هذا الموديل 800 واط، كاين هذا الموديل في ال 800 واط يدير 410، وكاين الموديل هذا كيف كيف، ها وراه، في ال 800 واط كيف كيف يدير 410 الف. عاود دخلنا هذا trois en un اللي فيه ال batteur وفيه ال bras وفيه هذا ال hachoir، هذا ها وراه، 490 الف كالعادة، la marque بوماكس معروفة، 500 واط. دخلونا les bouilloires. Les bouilloires هذو ولا عندنا بزاف les modèles. المهم فتحنا لكم موديل واحد، الموديل هذا الشباب، هذا الموديل القوة اللي يجي inox من تحت والداخل inox complet، وهنايا يجي كامل bonnet تاعو كامل يجي بلاستيك، فيه les couleurs شابين، السومه تاعو هايله، 250 الف، 250، فيه les couleurs عجب. دخلتنا الكوكوطه هذه تاع ملتي سمارت. ملتي سمارت هذه فيها هذا الموديل تاع 3 لتر، هذه في الالومنيوم، 3 لتر 250، عندنا 5 لتر 295، عندنا 7 لتر 340، السومه تاعها باطل بلاش. عندنا الكاس هذا، الكاس هذا اللي يشبه الام وليد، ها وراه، 40,000، 6. عاود دخلنا الطبسي هذا toujours تاع 12 mille، ودخلنا ال presse à agrumes، هذه فيها البومان وفيها الكراترونيك، toujours 340,000. العصارة تاع تشينا هذه 340,000 في البومان ولا في الكراترونيك. دخلنا ال gouttoir ثاني، دخلوا لنا deux modèles، كل موديل فيه deux dimensions زوج، فيه الكبير وفيه الصغير. عندنا الموديل هذا اللي فيه الحطب، ما ركبناه، سامحونا لضيق الوقت parce que راهي الحال جاك دوكا راهي 10. دخلنا هذا الموديل فيه الكبير وفيه الصغير، اللي فيه ال bois منه من الكبير يدير 795 والصغير يدير 695. عندنا هذا الموديل تاع ال inox، الكبير يدير 740، الصغير يدير 740 والكبير يدير 840 الف. ونختتموا بهذه ال bocal هذه، ال bocal هذه الشابة هذه، 3 pièces تاع البامبو، هذه 3 pièces ب150,000. ما علينا غير نقول لكم سامحونا برك لتأخر الوقت، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، وغدوة إن شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. سلام.